السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونجور مي شيرز élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم غنخدمو الحصة ديال الدعم والتقوية في grammaire, conjugaison, orthographe, lexique. Alors aujourd'hui on va faire une séance d'évaluation et consultation dans les composants grammaire, conjugaison, orthographe, lexique. On va répondre à ces questions. On commence d'abord avec grammaire, puis conjugaison, puis orthographe et à la fin lexique. غادي نحاولوا اننا نقراو الاسئله ونشرحوهم ونفهموا بعض القواعد اللي قدرت تنسى عليكم، بعض القواعد اللي كتكون بسيطه خاص فقط شويه الانتباه ليها، وغادي تجاوبوا ان شاء الله بخير على خير في الامتحان ديالكم. انا غنبقى نشرح لكم ياك، غنبقى نشرح وماش نجاوب انا في الفا غادي نحط لكم une feuille qui contient toutes les réponses de chaque question لكل سؤال. نبداو. Je m'évalue et je consolide mes acquis. يعني هنا خصنا نشوفو المكتسبات السابقة اشنو شادين فيهم. السؤال الأول كيقول grammaire. Je souligne le complément du verbe et j'indique si c'est un complément d'objet direct ou un complément d'objet indirect. يعني قالك ودي je souligne يعني كنسطا تحت le complément du verbe. اشنو هو complément du verbe؟ كتعرفوا بأن الجملة كتكون من السوجي بلس فيرب بلس complément. إذا هنا الجملة nous nettoyons la rue كما كتشوفوا nous c'est un sujet nous. إذا السوجي كيتبع الفيرب، ها هو الفيرب nettoyons ياك، من بعد الفيرب كيتبعو الكومبليمون اللي هو هذا لا رue، ها السوجي ها الفيرب ها الكومبليمون. إذا هذا هو الكومبليمون تحتو، هذا هو الكومبليمون لا رue هو الكومبليمون. ولكن عاود قالك جنديك سي سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت ولا كومبليمون دوبجي انديريكت. يعني كيفاش خصني نعرف باننا هذا كومبليمون دوبجي ديريكت ولا كومبليمون دوبجي انديريكت؟ غنخلي لكم واحد اللين في الديسكريبسيون في صندوق الوصف باش نمشيو تفرجوا في واحد الفيديو اللي ديجا درتو على كومبليمون دوبجي ديريكت كومبليمون دوبجي انديريكت بطريقه ساهله مبسطه، كاع ما تحتاجوا بلا ديك قوه الاسئله اللي كيتقول لكم في القسم الفو بوزي لا كيستيون اكي اكوا دو كوا دو كي داكشي كله التفاصيل ديال المخ باش التلميذ كيتما كيتلف التلميذ ما كاينش باقي يعقل لا فين هو كومبليمون دوبجي انديريكت لا فين هو كومبليمون دوبجي انديريكت. صراحه هكا باش نقدروا نحل الكومبليمون دوبجي انديريكت كوم اكي دو كوا دو كي حتى ما كنعقلوا حتى شنو هو الكومبليمون دوبجي انديريكت ولا كومبليمون دوبجي انديريكت. عاود نقول لك ها القاعده بسيطه ما علينا. كومبليمون دوبجي انديريكت نقول لكم باختصار، انتم الا بغيتو تشوفوا الفيديو باش تفهموه مزيان. كومبليمون دوبجي ديريكت ما كيكونوش فيهم لي بريبوزيسيون، وكومبليمون دوبجي انديريكت كيكونوا فيهم لي بريبوزيسيون. داكور. اذا هنا عندنا ودي هنا لا ري، لا سي با اون بريبوزيسيون، ماشي اون بريبوزيسيون سي سولمون اون انديتيرمينون. اذا لا ري هذا ماشي ما فيهش لي بريبوزيسيون، اذا هو كومبليمون دوبجي ديريكت. كومبليمون دوبجي ديريكت اذا تكتبوا هنا كومبليمون دوبجي ديريكت، ما نكتب في الكتاب من بعد نكتب لكم في الورقه ان شاء الله. Je réécris la phrase en remplaçant le complément du verbe par le pronom qui convient. هاد لي برونو حتى هما ان شاء الله غنخلي لكم اللين ديالهم حتى هما في صندوق الوصف، تشوفوا الفيديو ان شاء الله باش تفهموهم اكثر. قالك هنا nous participons à cette action. اذا هنا ودي هنا اول حاجه اذا خصنا باش نعرفوا شنو هو الكومبليمون هنا عندنا كومبليمون دوبجي انديريكت، حيت عندنا هنا ا بريبوزيسيون ا سيت اكسيون. اذا اش نبقاو باش نبدلو هادو هنا nous participons à cette action. إذا عندنا cette action عندنا هنا ديك البرونون ديال لوي. إذا شنو نقولو ne lui participons. حيت هاد لوي كتمشي مع الفيمينا كتمشي مع الماسكولا، واخا قالك عندنا هنا سيت اكسيون كتمشي مع الفيمينا ومع الماسكولا كتمشي مع المذكر ومع المؤنث. ne lui participons. السؤال الثالث. J'indique si l'interrogation est totale ou partielle. يعني عندنا دو تيب d'interrogation totale ou partielle. اشنو الفرق بيناتهم؟ توتال كنجاوبو يا اما بوي يا اما بنو وكنحبسو. بارسيال خصنا نجاوبو على السؤال كما هو. مثلا نعطيكم بالعربي مثلا مثلا شي جمله بالعربيه
هل تعرف الكتابة؟ توتال، هذا زعما توتال. هل تعرف الكتابة؟ باش تجاوب نعم أو لا. نعم أعرف الكتابة، لا لا أعرف الكتابة. إذا هادي توتال، حيت كنجاوبو يا بوي يا ما بنو. بارسيال هي قلت لك أودي واش مثلا نقول لك أودي كيف نصلي مثلا، كيف نصلي. إذا هنا خصك تعطيني أجوبة اللي كيكونوا فيهم شحال من حاجة. كتوريني هادي، يعني كتعطيني أجوبة مقادة، ما كتقولش لي لا أو لا نعم، كتجاوب لي بأجوبة. هادي هي بارسيال. ألوغ توتال بارسيال. عندنا واحد الجملة هنا، اسكيل بلونت دي زاربر، واش كيغرسو أشجار. إذا هنا واش غنجاوبو بوي ولا بنو، حيت هنا دي توتال، هادي سي فراس توتال. حيت غنجاوبو واش هادو كيزرعو كيغرسو الأشجار، هي لا. Pourquoi faut-il aider les autres? Pourquoi faut-il aider les autres? علاش خصنا نعاون الآخرين؟ إذا هنا خصني تعطيني جواب. il faut aider les autres pour que تا. إذا هنا كنعطيك جواب مقنع، إذا كيولي هذا بارسيال. ندوزو للكونجيغيزون. إذا الجملة الأولى توتال، الجملة الثانية بارسيال. ندوزو مثلا الكونجيغيزون. جو كونجيغ لي فيرب ميز اونتر بارونتيز او باسي كومبوزي. كتعرفو بلي الباسي كومبوزي كينقسم لجوج، فيه الأفعال اللي كيمشيو مع الأكسيليير إتر، والأفعال اللي كيمشيو مع الأكسيليير أفوار. إن شاء الله نعمل لكم واحد الدرس على الأكسيليير، فقط تاع الأكسيليير إتر، كيفاش كتكون تجي مع الأفعال ديالو. نحاول نشرح هاد الأفعال هنا. جوال هنا في غادي. il أنا الفيرب ريسبكتي، لو بروتوكول سانيتير. il هنا فيمينا بلوريال، وهنا ريسبكتي فقط كيمشي مع الأكسيليير افوار. إذا نقول ils ont respecté accent à la fin. ils ont respecté le protocole sanitaire. nous عندك هنا الفيرب الي. الفيرب الي سي ان فيرب دو موفمون، يعني فعل ديال الحركة كنستعمل فيه الجسد ديالنا. إذا نقول إذا خصنا نكون نجيبو مع الأكسيليير إتر. إذا نقولو nous sommes allés accent S à la fin. علاش؟ حيت عندنا هنا نو البلوريال. les verbes de mouvement s'accordent en genre et en nombre. nous sommes allés à la montagne. إذا نديرو هنا ودي accent S حيت عندنا نو بلوريال الجمع. tu عندنا le verbe choisir c'est pas un verbe de mouvement. إذا تكون تجيبو مع الأكسيليير avoir. tu as choisi et à la fin l'activité qui t'intéresse le plus. je conjugue les verbes mis entre parenthèses au futur simple de l'indicatif. غنتصرفو هاد الأفعال اللي بين قوسين فين؟ في الفيتور سامبل، يعني في المستقبل. il أنا le verbe venir. واش نقولو؟ il viendront عفوا. ils viendront exactement à l'heure. ils viendront exactement à l'heure. tu عندك le verbe choisir. tu choisiras le comportement qui convient. عندنا vous respecterez la recommandation du médecin. الله يجزيكم بخير. كونجيغيزون خصو يتحفظ. كونجيغيزون هو مكون للحفظ وليس للفهم. ما عندك ما تفهم فيه، فقط خصو يتحفظ. لا خاص لي تيرميزون. غرامير كيتفهم، وفي نفس الوقت خصك تعقل القواعد. ندوزو دابا حاليا ندوزو l'orthographe. j'accorde le verbe avec le sujet. إذا خصنا ندير التنسيق بين الفعل مع السوجي. هو السوجي de mes amis. إذا هاد de mes amis عندنا هنا البلوريال ياك. إلا غنحولوه بالبرونون يعطينا il البلوريال ياك. عندنا le verbe être au présent de l'indicatif. في البريزون انديكاتيف، يعني الفعل نحولوه في البريزون انديكاتيف. اش نقولو؟ تو مي زامي سون كومبيراتيف. جميع أصدقائي متعاونون ولا متعاونون جو سي با. تو مي زامي سون كوبيراتيف. جيكري لو بارتيسيب باسي.
قال لك اودي خصني نكتب لو بارتيسيب باسي ديال هاد الفعل. هاد الفعل خصني نكتب البارتيسيب باسي ديالو، ولكن هنا خصني نحل شويه عينيا. علاش عطاني هكا؟ علاش؟ حيت عندنا غاسومبلي. واخا سيدي غاسومبلي مع غاسومبلي سي ني با ان فير دو موفمون، ماشي فعل ديال الحركه ياك، ولكن اودي راه كاين هنا سو. اذا سو غاسومبلي سي ان فيرب برونومينو، و لي فيرب برونومينو في البارتيسيب باسي كنكونجيغو مع لوكسيليير اتر، ما كنكونجيغو مع لوكسيليير افوار، حيت فيهم سون دي فيرب دو برونومينو. اش نقولو هنا؟ لي ممبر دو سيت اسوسياسيون، اعضاء ديال هاد الجمعيه سو سون راسومبلي. اذا اش نكتبو في الاخر ديال البارتيسيب باسي ديال هاد الفعل؟ غنكتبو او اكسون اس. او اكسون اس. علاش تاع اس؟ حيت اودي قالك هنا لي ممبر الاعضاء، اذا هنا عندي الجمع، اذا خصني نحط المارك دي بلوريال اللي هو اتر اس. se sont rassemblés, ES à la fin, E accent S à la fin, dans une grande salle, في قاعة كبيرة. Je complète par un sujet qui convient. خاصني نكتب واحد السوجي هنا اللي مناسب لهاد الفعل، كما كتشوفوا هنا ايمي او زد. اذا اش من برونو كيمشي مع او زد؟ كاين فو. Vous aimez travailler en groupe. Vous aimez travailler en groupe. D'accord? Je conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. عاوتاني هنا نفس الشيء، الباسي كومبوزي خصنا نعمل لكم ان شاء الله داز بسيط عليه باش تفهموا اكثر القواعد ديالو، حيت ساهل ماشي حاجه صعيبه. Il plante des arbrisseaux dans la cour de l'école. Il plante. إذا plante هنا c'est un verbe. C'est un verbe. Mais ce n'est pas un verbe de mouvement. إذا غيكون تجي مع الأكسيليير avoir. اش نقول هنا؟ ils ont planté, accent, ils ont planté des arbrisseaux dans la cour de l'école. لقد غرسوا أشجارا في ساحة المدرسة. ils les plantaient dans la cour de l'école. اش غنديرو هنا؟ غنديرو ils les ont plantés dans la cour de l'école. إذا هاد بلونتي علاش؟ اش غنديرو في اللفة نديرو؟ غنديرو هنا او اس، او اكسون اس. هنا فقط غنديرو او. علاش اودي؟ علاش درنا هنا اس وعلاش درنا ما درناش هنا اس؟ حيت كاين هنا واحد الحاجه سميتها واحد البرونون، شفتوه لي. إذا خصنا نديرو هنا الكونداسيون. Il les a plantés dans la cour de l'école. مزيان. Je réécris la phrase en remplaçant. Maintenant, je vois grammaire, lexique, عفوا. Je réécris la phrase en remplaçant le mot souligné par leur synonyme. Et dans le synonyme, هما المرادفات. D'accord? Les habitants de ce beau village sont gentils. إذا عندنا beau وعندنا gentil. ياك؟ اش نقولو؟ les habitants de ce joli، مثلا بو نحولو مثلا joli village sont aimables. هاد aimables غنكتبوها في الاخر كنزيدو لها اس، حيت عندنا سون. اذا خص يكون لا كوداسيون، خاص يكون التنسيق بين الفعل، بين الجمل والافعال، يكون التنسيق ديما في لو جون اي لو نومبر. j'écris les synonymes des mots suivants. هاد لي سونيم، هاد الكلمات هنا نكتب لي سونيم ديالهم. اول حاجه خصنا نعرفوا نوعيه الكلمات. عندنا هنا لونطمون، اذا هذا شنو هو؟ سي ان ادفيرب. اذا خصني نكتب السونيم ديال اللي غنكتب، خصني نكتب مثلا هنا ادفيرب، ما خصنيش نكتب مثلا ادجكتيف ولا فيرب ولا اسم، خصني نكتب ادفيرب. حيت عندنا لونطمون. عندنا هنا ايكوتي، اذا حتى خصني نكتب ليه فيرب. إذا لونطمون السينونيم ديال لونطمون نقولو هنا دوسمون. و إيكوتي نقولو مثلا إيكوتي أونطوندغ، إكزوسي، كاين بزاف. أونطوندغ، إكزوسي، إيكوتي. Je complète la phrase en utilisant le lexique relatif au comportement civique.
إذا عندنا واحد الجملة خاصنا ما يمكن نحولوها نكملوها بالكلمات المناسبة اللي عندها علاقة بالكومبورتمون سيفيك، يعني بالمواطنة، انطلاقا من داكشي اللي شفتو في الحصة ديالكم. إذا هنا عندك لو بون اي سولوي كي لي زوتر. إذا اش نقولو هنا؟ لو بون سيتويان يعني المواطن الصالح، لو بون سيتويان هو الذي اي سولوي كي هو الذي كي لي زوتر كي ريسبكتي عفوا كي ريسبكت سي qui respecte les autres. Le bon citoyen c'est celui qui respecte les autres. حاجة سهلة كما قلت لكم كما قلت التلاميذ في القسم. دوك الكلمات اللي كاينين في القواعد يشدوهم حتى يحتاجوهم. J'écris une phrase en utilisant le mot solidarité. إذا هنا solidarité يعني التضامن. نحاول نكتبها في شي جملة مثلا. إذا أعزائي هادو هما الأجوبة ديال كل مكون. كما كتشوفو عندنا غرامير، عندنا السؤال الأول لا غوي هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. عندنا السؤال الثاني نو لوي بارتيسيبون. عندنا السؤال الثالث الجملة الأولى هي انتروغاسيون توتال، الجملة الثانية انتروغاسيون بارسيال. في كونجيغيزون عندنا اون ريسبكتي، بي سون allés، سي ا choisi. عندنا في السؤال الثاني ديال الفيتور viendront، choisira، respecterait. بالنسبة للأورتوغراف عندنا هنا في الجملة الأولى سون، الجملة الثانية اسومبلي او اس كما قلت لكم حتى هنا تما ان فيرب برونومينال. عندنا الجملة الثالثة فو، برونون فو كما كتشوفوا في ماجيسكول، حيت هذيك بداية ديال الجملة. تكتبوا ديك الجملة مينيسكول في مينيسكول كتسمى خطأ، حيت خصك تطبقوا القاعدة ديال لا فراز اون كومونس با ماجيسكول. عندكم السؤال كاتريام كيستيون اون بلونتي في الأولى، الثانية اون بلونتي افيك اس حيت كاين تما لي. وفي الليكسيك ما يخص الليكسيك عندكم les habitants de ce joli village عندنا alors beau بدلنا بجولي au ville sont aimables avec s à la fin parce que les sont le pluriel. D'accord. بالنسبة للثاني lentement doucement écouter entendre ou bien exaucer. الجملة الثالثة le bon citoyen c'est lui qui respecte les autres. مزيان. Quatrième, créer une phrase en utilisant le mot solidarité. Les élèves font un projet de classe sur la solidarité. إذا هادو هما الأجوبة كما كتشوفوهم. نخلي لكم أنا باش تشوفوهم باش تكتبوهم عندكم. هذا ما كان لهاد الفيديو. ما تنساوش واحد ابوني، جيم، كومونتير، يعني الانتقادات ديالكم، التعليق ديالكم مرحبا بها، سواء كانت سلبية أو كانت إيجابية، مرحبا بكلشي. À bientôt dans une nouvelle vidéo.